السلام عليكم أعزائي ومرحبا بكم مرة أخرى على قناة رشيد رينار. كنتمنى تعجبكم الوصفة وتشتركوا في القناة بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو، وما تنساوش تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ومباشرة غندوزو لتحضير عجينة البيتزا. غادي نحتاجو لدقيق أبيض، خميرة الخبز، ملح، زعتر، زيت الزيتون وماء دافئ. وكنخلطوا جميع العناصر مع الدقيق، ومني كنجمع العجين كندلكوها مزيان ونوضعوها في اناء ونغطيوها بالبلاستيك الغذائي او بلاستيك ابيض عادي وكنخليوها تخمر. وفي هذه الأثناء كنوجدوا صلصة الطماطم، كنديروا فيها زيت الزيتون والثوم المعدنوس والتوابل حسب الذوق وكنخليوها تطيب. وملي كتوجد الصلصه ديالنا كناخذوا العجين من بعد ما خمرات وكنقسموها على جوج وكنخليوها ترتاح شويه. ومن بعد ما ارتاحت العجين ديالنا كنخبزوها وكنديروها في طاوه وكنثقبوها في لافورشيت باش ما تنفخش، وكندخلوها لفرن ساخن على حراره 180 درجه وكنخليوها تطيب نصف طياب. كنخرجوها من الفرن وكنديروا لها صلصه الطماطم، الكفته، الفلفل، الزيتون الاخضر، وكنرجعوها مره اخرى للفرن تكمل الطياب ديالها. ملي كتقرب طيب كنخرجوها وكنديروا ليها الجبن اللي خليناه حتى الاخر باش ما يتحرقش والزعتر، وكنرجعوها مره اخرى للفرن. وكنخرجوها من الفرن وكنقدموها بالصحه والراحه. واكيد الاذواق تختلف، ممكن ديروها بالثوم او الدجاج او حتى الخضر، وكيبقى الاختيار ديالكم، وكنتمنى تعجبكم الوصفه.